اهلا بيكم، معاكم هند من قناه هند والافكار البسيطه. النهارده هقولك على خلطه جميله جدا هتخلصك من صدى الاحواض. انا استخدمتها للحوض بتاعي، بس انا حوضي مش مصدي، بس انا استخدمتها للتعقيم اكتر من ان انا انضف الصدى. تمام، انا هغير فيها بس هو مكون واحد، فتعالوا نشوف المكونات وهقولكوا انا غيرت ايه. قناة هند والأفكار البسيطة تقدم كل ما هو جديد وحصري. إذا أردت متابعة هذه القناة يرجى الضغط على زر الاشتراك وتفعيل زر الجرس لتتوصل بكل ما هو جديد. اول حاجه هستخدمها البيكنج باودر. البيكنج باودر هستخدم منه معلقتين صغيرين. دي واحده، دي التانية. يبقى استخدمنا من البيكنج باودر معلقتين. تمام، هضيف عليهم الخل طبعا احنا عارفين مكون اساسي لانه معقم طبيعي قوي جدا. انا برضو استخدمت الخل في الحوض، لو تفتكروا حطيت كربوناتو، حطيت عليها الخل وبعدين حطيت ديتول. اوكي، هتحطي ربع كوبايه خل، بس انا هنا مش هكتر عشان لو فار اكتر من كده هيبهدلني الدنيا. يبقى معلقتين بيكنج باودر، ربع كوبايه خل. انا بس نقلته في طبق تاني لان الطبق الاولاني ده كان صغير جدا فنقلته في طبق تاني لانه عمال يفور. هتاخدي الخلطه تحطيها على المكان اللي فيه صدى، وبعدين تدلقي عليه ميه مغليه. وانتي واقفه هتلاحظي ان الصدى بدا يختفي وبدا يروح وانتي واقفه. مش هقولك سيبيها بقى ربع ساعه ولا 5 دقايق ولا الكلام ده خالص، لا، حطيها. هتاخدي الخلطه دي تحطيها على الصدى، بعدين تدلقي عليها ميه مغليه. هتلاحظي وانتي واقفه ان الصدى خلاص بدا يروح وبدا ينتهي. تمام، اتمنى الفيديو بتاع النهارده يكون عجبكم. الخلطه بتاعتنا بسيطه جدا، الكميات على حسب يعني على حسب المشاكل اللي عندك في الحوض، كميه الصدى قد ايه. تمام، الكميه اللي عندي دي انا عملتها عباره عن ربع كوبايه خل، معلقتين من البيكنج باودر. تمام، وكمان تستخدمي الميه المغليه. اتمنى الفيديو بتاع النهارده يكون عجبكم. لو عجبكم الفيديو هنضغط على لايك وشير واشتراك علشان تشوفوني تاني. باي باي.